بعد بعثت لي mail، هي بعثت لي mail وانا كلمت psychothérapeute. المسرح حاجة رائعه، المسرح حاجة جميلة جدا، على خاطر يعطيك les outils qui te permettent justement une espèce de distanciation. Donc تخلي، خاطر من غير l'écart هذاك راك تغرق، ما تنجمش. اللغة ياسر ياسر نحبها، اما surtout نحب le fait اللي هي توصل فيه. ما تنجمش تخرج حاجة من ال contexte نتاعها. كل شيء contexte، الوقت contexte، والبدن contexte، واللغه. واللغة contexte. ميرسي، يعطيك صح. تسالهم تقول مع السلامة والمشي، البنيات يبكيو والولاد ما يبكيوش. اطفال الصغيرات كلهم يبكيو، صدقني 4 سنين يبكي، الناس كلها تبكي، عامين كلهم يبكيو، 9 سنوات وانت طالع. اول حاجة تقول لهم انا بنيه نبكي، ما خويا وليد ما لازموش يبكي. تنجمش ما تعيشش غضب، راهو في الحياة الطبيعيه. البارح نحكي انا وخلود اختي في التليفون، اختي تعيش لبرا، قالت لي والله يا مروه العالم الكل va mal et je sais que tout le monde va mal. قلت لها راهو فما فرق كبير بينك tu vas mal وتحل الباب تلقى الكيس نظيف والعباد تحترم في القانون، وكي تمشي تقضي قضية تتقضى، وبين انه le monde va mal déjà، معناها راهو la douleur creuse profondément en nous. وتخرج تلقى الكيس مسكر والاخر داخل في sens interdit يسب فيك، وباش تمشي للبلديه ارجع غدوه، ارجع بعد غدوه، ارجع بعد غدوه، وتاكل عركة في الاخر، والدنيا شاطت بالغلاء وتخدم باش تخلص كريك. راهو فما va mal من va mal معناها.